Okay، مخرجنا cue. مشاهدينا الكرام، غضب طلابي كبير جراء قرارات وزارة التربية. إذا مشاهدينا، خلونا نسمع مطالبتنا. يا هلا. كلا كلا للظلم، كلا كلا للظلم. إيه؟ ست، ما يصير موعد امتحانات يقدموا هاي التقديمة. ست، أنا هاي الفترة كلها بس أتابع أخبار، ما عندي واهس بقى، جسمي يرجف. إذا مشاهدينا، نسمع رأي طالب آخر. دخول شامل، دخول شامل. أكيد. احنا نريد دخول شامل. زين، غير الدخول الشامل؟ شامل الدخول للكل. نسمع رايك، نسمع رايك من خلال قناتنا. اذا نلتقي بطالبه اخرى. نطالب بتقليص الفصل السادس والسابع من الكيمياء، الفصل الثامن والتاسع من الفيزياء، جاهزة أنت. الفصل العاشر والحادي عشر من الأحياء، آخر ثلاث مواضيع من القواعد، آخر ثلاث مواضيع من الأدب في كتاب اللغة العربية. خليتي وقت الحلقة بس يعني. وحدة الوطنية من الاجتماعيات، الوحدة الخامسة من الإسلامية، الفصل الخامس من الرياضيات. وصل صوتك، كلش وصل صوتك. إذا المشاهدين، نلتقي بأحد أهالي الطلاب ويا أم باسم. شنو رأيك أم باسم بده يصير؟ يما، العراق إلى أين؟ يعني بلا زحمة، العراق إلى أين؟ حتى بس نفتهم، العراق إلى أين؟ إلى أين؟ لو قصدكم على الطلاب، أدري ما خلصنا من الغاز، الغاز أونلاين، ايش موصي ريزو اونلاين. لا ام باسم، هاي حلقة الطلاب، احنا عندنا غير حلقة على الغاز. خابري لي وزير التربية هسه، خابري يعني. وزير التربية، وزير الصحة، وزير الطاقة، وزير التربية. سيرد. الو. الو، شلونك وزير؟ اهلا، من وياي؟ انا ليالي. الو، طاح حظك، مراسلة زهرة.